هذولا اللي سووا عملية تصفية الراحل محمد عظام مراسل العربية. اسمعوا كم المبلغ اللي استلموا وبعدها نحكي في الموضوع. ايش المقابل اللي حصلته مقابل التنفيذ محمد عظام؟ 10,000. 10,000. 5. ايش حصلت المقابل؟ مقابل عملية؟ أنا حصلت مقابل عملية 300,000. صدام حصل نطلع لهم كم؟ من اللي اعطاكم اياه؟ أنا أعطاني إياه صدام كم اعطاك؟ 300. حول لي 300 يمني. وين اعطاك اياه؟ حول لي تامن العبر، حولتها البلاد. المشكلة مش في انهم عملوا هذه العملية مقابل مبلغ مالي، لانهم بكيفهم هم اشتروا الآخرة واشتروا مليارات السنين في جهنم وبئس المصير، فما علينا ايش اللي عملوا. انا الاشكالية عندي انه في صحفيين كبار والتعليقات اغلبها يقولوا فعل هذه العملية بس ب5,000، يعني 5,000 دولار يمني، 300,000 يمني، 300,000 دولار، 300 مليون. يعني الإشكالية عند الناس هذول أو عند النخب المثقفة أو حتى المواطن العادي إنه في المبلغ، يعني 300,000 يمني قليلة، يعني على الأقل كان أخذ 300,000 دولار، 300 مليون، أخذ هذاك 5,000 أو 10,000 قليل يعني عندهم المفاضلة مش في الفعل ولكن في قيمة الفعل. يفترض إنه النقاش لا يكون المبلغ قليل، هذه أيديولوجية نحن نتجاهلها، يعني المفروض إنه ما نفكر كذا ولا نبرر. مثل الطفلة الذي في سووا فيها الفاحشة والله المستعان في مدينة إما في عدن أو في أي مكان، فشفت تعليقات مخيفة تقول إنه يعني إيش لبسها كذا، ليش يلبسوها عمرها 6 سنين، مفروض يحشموها، مفروض تلبس يعني محتشم. يا أخي طفلة، أنت الآن لما تدخل تتكلم بهذا الكلام كأنك تبرر هذا الفعل، فتترك الفعل الأصلي وتتكلم عن القيمة.